في اليوم الخامس من رجب في العام الخامس عشر هجريا، وعلى مدار 6 أيام كاملة، وقعت معركة اليرموك الكبرى بين جيش الدولة البيزنطية وجيش المسلمين. وفيها أظهر خالد بن الوليد رضي الله عنه براعة عسكرية شديدة، وتمكن من هزيمة أكبر جيش جمعته الدولة البيزنطية لطرد المسلمين، ونجح في تشتيت شمل فرسان الروم في كامل أرجاء الشام. وكنتيجة لذلك استطاع أبو عبيدة بن الجراح أن يرسل الكتائب لاسترداد جميع الأراضي التي تخلى عنها المسلمون خلال انسحابهم نحو الجنوب قبل المعركة. وظل أبو عبيدة في منطقة الجابية لمدة شهر كامل، وأعطى للجرحى وقتا للشفاء. وبعدها قام بعقد مجلسا للحرب ضم فيه جميع قادة المسلمين لبحث خطط المستقبل. وفي هذا المجلس اختلفت الآراء حول الأهداف التالية للمسلمين بين بيت المقدس وقيصرية، فهاتان المدينتان كانتا في غاية الأهمية، ولم ينجح المسلمون في السيطرة عليهما حتى هذه اللحظة رغم محاولاتهما العديدة. وعندما لم يستطع أبو عبيدة أن يتخذ القرار، قرر بأن يراسل أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه ليتخذ القرار بدلا منهم. وبالفعل ما أن وصل الخطاب إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، حتى أمر أبا عبيدة بأن يتجه فورا إلى بيت المقدس. فانطلق أبو عبيدة بجيشه من منطقة الجابية قاصدا بيت المقدس، وكان خالد بن الوليد مع الفرسان في مقدمة الجيش. ووصل المسلمون إلى المدينة في شهر شوال، وانسحبت حامية الروم بمجرد وصولهم إلى المدينة المحصنة. فاستمر حصار المدينة لمدة 4 أشهر كاملة دون انقطاع، وركز المسلمون على قطع الإمدادات عن المدينة بدلا من الاعتداءات المتواصلة على أسوارها. فلما يأس حاكم المدينة وكان اسمه سوفرونيوس من وصول أي مدد له، قام بإرسال خطاب إلى أبي عبيدة وأخبره أنه على استعداد لتسليم المدينة ودفع الجزية، ولكن بشرط وحيد، ألا وهو حضور أمير المؤمنين بنفسه لتسليم المدينة إليه. لما تشاور أبو عبيدة مع قادة المسلمين، اقترح شرحبيل بأن يتم إرسال خالد بن الوليد له على أنه الخليفة بدلا من انتظار وصول عمر رضي الله عنه. وحسب رواية الأصفهاني، فقد كان عمر وخالد رضي الله عنهما متشابهين في المظهر، ومن الممكن أن ينطلي ذلك على أهل القدس الذين لم يروا عمر بعد. وفعلا في صباح اليوم التالي تم إبلاغ الحاكم بحضور الخليفة، وذهب خالد إلى القدس وهو يرتدي الثياب البسيطة مثلما اعتاد عمر رضي الله عنه. ولكن لم تنجح حيلة المسلمين، فخالد كان مشهورا جدا في هذه اللحظة، وبكل تأكيد كان هناك بالمدينة بعض من عرب النصارى الذين شاهدوا خالد وعمر من قبل. وقد أثار ذلك شكوك الحاكم البيزنطي، خاصة مع ارتيابه من وصول الخليفة بهذه السرعة لهم. فرفض الحاكم أن يتكلم، وفشل تسليم المدينة إلى المسلمين. فلم يجد أبو عبيدة مفرا سوى بمراسلة عمر رضي الله عنه، وأخبره بشروط الروم لتسليم بيت المقدس. فانطلق عمر رضي الله عنه بالفعل مع أصحابه باتجاه القدس، وكانت هذه أول رحلة من رحلاته الأربع إلى بلاد الشام. وصل عمر رضي الله عنه إلى منطقة الجابية أولا، حيث تقابل مع أبي عبيدة وخالد ويزيد، والذين قد جاءوا لاستقبال الخليفة بينما ظل عمرو بن العاص يحاصر مدينة القدس. فلما رأى أمير المؤمنين ما يرتديه يزيد وخالد من ثياب فاخرة، نزل من على فرسه ورمى القائدين بحفنة من الحصى وهو يقول: العار لكما لاستقبالي بهذا الزي، إنكما لم تأكلا حتى الشبع إلا في العامين الماضيين فقط، فوالله لو فعلتم ذلك بعد 200 عام من الفلاح لظللت مصرا على عزلكما وتعيين آخرين مكانكما. وكان عمر رضي الله عنه يرتدي ملابس بسيطة كما اعتاد منذ أيام النبي عليه الصلاة والسلام، ولم يغير الحال حتى عندما أصبح خليفة المسلمين. فصارع خالد ويزيد إلى فتح ثيابهما، حيث ظهر تحتهما الدروع والأسلحة التي كان يحملاها. وقال خالد له: يا أمير المؤمنين، إن هذه مجرد أثواب ولا زلنا نحمل أسلحتنا. فهدأ عمر لهذا الجواب، وتقدم حتى صافح أبا عبيدة والذي كان يرتدي الملابس البسيطة كعادته. وبعد ذلك تقدم عمر رضي الله عنه من الجابية حتى بيت المقدس وبصحبته جميع قادته. وكان وصوله للقدس لحظة عظيمة بالنسبة لجنود المسلمين، والتقى هناك مع حاكم القدس وطاف بجميع أرجاء المدينة،
وفي اليوم التالي كتبت المعاهدة وشهد عليها خالد وعمرو بن العاص وعبد الرحمن بن عوف ومعاوية، واستسلمت أخيرا القدس إلى المسلمين في شهر ربيع الأول من العام 16 هجريا. مكث عمر رضي الله عنه في القدس 10 أيام ثم عاد إلى المدينة، ولكنه قبل أن يرحل أوكل إلى كل قائد مهمة خاصة له، فصار يزيد بن أبي سفيان نحو قيصرية لفرض الحصار عليها، وصار كل من عمرو بن العاص نحو فلسطين وشرحبيل بن حصن نحو الأردن، وذلك لإعادة السيطرة عليهما من جديد. بينما توجه أبو عبيدة ومعه خالد بن الوليد في جيش مؤلف من 17,000 رجل نحو الشمال السوري لإخضاعه. سار أبو عبيدة من دمشق ومر بحمص التي رحبت بعودته متجه نحو قنصرين حيث كانت هدفه التالي، وتقدم خالد بن الوليد الجيش كعادته مع فرسانه. وبعد بضعة أيام وصل خالد إلى منطقة الحضير التي تبعد عن قنصرين ب3 أميال شرقا، وهنا تعرض خالد ورجاله لهجوم شرس من الروم، فقد كان حاكم قنصرين يدعى ميناس، وكان قائدا مشهورا ومحبوبا من قبل جنوده، وكان هذا القائد يعلم أنه إذا بقى في قنصرين فلن يصل له المدد من هرقل وسيتم محاصرته، ولذلك قرر بأن يتحول إلى الهجوم ويهاجم فرسان المسلمين خارج المدينة قبل أن تصل القوة الرئيسية لهم. ولم تذكر المصادر عدد جيش الروم في ذلك الحدث، ولكن يبدو بأن ميناس لم يكن يعلم بأن خالد كان من ضمن هذه القوة، فما هي إلا دقائق حتى استطاع خالد نشر فرسانه كما أراد، وسرعان ما نشب القتال الضاري وقتل ميناس في مراحل المعركة الأولى. فلما انتشر نبأ مقتله وسط جنوده انزعجوا بشدة وهاجموا بكل شراسة للانتقام له، ولكن ذلك كان تصرفا مندفعا حيث لم ينجو أحدا منهم في معركة الحضير. بعد انتصار خالد خرج أهل الحضير وأبلغوه بأنه لا نية لهم في قتاله، فقبل خالد استسلامهم وتقدم إلى قنصرين. وعندما تلقى عمر رضي الله عنه تقارير معركة الحضير لم يستطع أن يخفي إعجابه بمهارة خالد العسكرية، وقال: خالد قائد بطبيعته، ورحم الله أبا بكر، لقد كان حكمه على الرجال خيرا من حكمي. عندما وصل خالد إلى قنصرين وجد من توقع من الروم قد احتمى داخل أسوار المدينة، فأرسل لهم كتابا قال فيه: اعلموا إنكم لو كنتم في السحاب لحملنا الله إليكم أو لأنزلكم إلينا. فخاف رجال الروم وقاموا بالاستسلام لخالد، وكان ذلك في شهر جمادى الأول في العام 16 هجريا. مكث خالد في قنصرين بعد ذلك حتى انضم له أبو عبيدة بجيشه، وتابعوا مسيرتهم عندئذ نحو حلب. ومثلما حدث في قنصرين قرر قائد الحامية البيزنطية بحلب أن يتقدم بالقوات خارج المدينة لمواجهة المسلمين، وحدث بالفعل الاشتباك العنيف على بعد 6 أميال جنوب المدينة، ولكن نظرا لبراعة فرسان المسلمين بقيادة خالد وتفوقهم العددي انهزم رجال الروم وانسحب قائدهم يواكيم إلى داخل حصن المدينة. كانت حلب عبارة عن مدينة كبيرة ذات أسوار عالية، وكان حصن حاميتها يقع على تل كبير خارج المدينة ويحيط به خندق مائي، فتقدم المسلمون وفرضوا حصارا شديدا حول القلعة. ورغم أن يواكيم قد حاول عدة مرات أن يشن الهجوم عليهم إلا أنه كان يفشل في كل مرة، فقرر الروم البقاء في الحصن على أمل أن يرسل هرقل لهم المدد. ولكن كانت آثار معركة اليرموك لا تزال تلقي بظلالها على هرقل وأتباعه، ولم تصل أبدا الإمدادات إلى حلب، وظل المسلمون يحاصرون القلعة لمدة 4 أشهر كاملة حتى استسلمت أخيرا لهم، وسمح لجنود الروم بمغادرة القلعة بأمان ما عدا قائدهم يواكيم، فقد أسلم هذا القائد البيزنطي واختار أن يخدم تحت راية الإسلام. بعد ضم حلب أخيرا صار أبو عبيدة وخالد بن الوليد بجيش المسلمين نحو الغرب قاصدين مدينة أنطاكيا، وعندما أصبحوا على مسافة 12 ميل من المدينة وجدوا قوة كبيرة من الروم فوق جسر حديدي تحاول التصدي لهم، ونشبت بينهم وبين المسلمين معركة دارية لم يذكر المؤرخون تفاصيلها، ولكن أشار البعض أن خالد قد لعب دورا بارزا مع فرسانه في هزيمة جيش الروم، وقيل بأن خسائر الروم في ذلك الاشتباك كان الأكبر بعد خسائر معركتي أجنادين واليرموك. ورغم أن الروم قد انسحبوا سريعا نحو المدينة وأغلقوا أبوابها، إلا أنها لم تصمد كثيرا أمام المسلمين،
فلم يمضي وقتا طويلا حتى أصبحت أكبر مدينة في بلاد الشام وعاصمة الإمبراطورية البيزنطية في الشرق في أيدي المسلمين. ودخل أبو عبيدة المدينة في 5 من شوال في العام 16 هجريا. بعد ضم أنطاكيا انطلقت قوات المسلمين جنوبا على طول ساحل البحر الأبيض المتوسط، وضمت اللاذقية وطرطوس وغيرها، فتم تطهير معظم شمال غرب إقليم سوريا من العدو. وانطلق خالد بعد ذلك شرقا حتى نهر الفرات بجوار منبج، وضم الكثير من المناطق هناك بعد أن لم يجد أي مقاومة تذكر، وبذلك أصبحت أخيرا جميع بلاد الشام الآن بأيدي المسلمين مع نهاية العام 16 هجريا. أصبحت الآن جميع أنحاء الشام وفلسطين بيد المسلمين باستثناء مدينة قيصرية التي استعصت عليهم. وتولى مختلف قادة المسلمين إدارة المناطق التي فتحوها، فعمرو بن العاص كان أميرا على فلسطين، وشرحبيل كان أميرا على الأردن، ويزيد بن أبي سفيان على دمشق، وتولى أبو عبيدة إمارة حمص. أما بالنسبة لخالد بن الوليد فقد تركه أبو عبيدة قائدا ومديرا على مدينة قنصرين. ورغم أن ذلك كان منصبا أقل من بقية القادة، حيث كانت قنصرين تتبع إمارة حمص التي يرأسها أبو عبيدة، إلا أنه كان في غاية الأهمية، حيث كانت مهمة خالد في قنصرين مراقبة تحركات الروم في الشمال. ورغم أن هزيمة اليرموك كانت ذا أثر شديد على هرقل، حيث لم يكن باستطاعته أن يحاول العودة إلى بلاد الشام، إلا أنه كان قلقا للغاية من ضم المسلمين لأنطاكيا وبقية مدن الشام، فأراد أن يكسب المزيد من الوقت لإحكام دفاعاته قبل أن يصل المسلمون له. ولذلك قام بالاتصال بعرب الجزيرة النصارى وحاول إثارتهم على المسلمين حتى ينشغلوا بهم. وبالفعل احتشد عشرات الآلاف من العرب الرافضين لحكم المسلمين، وبدأوا في التحضير لغزو شمال سوريا من جهة الشرق. فلما وصلت الأخبار إلى أبي عبيدة قام بعقد مجلسا للحرب لبحث الموقف، فكان رأي خالد بأن يجتمعوا معا كقوة واحدة ويحاربوا العرب في الأرض المكشوفة، ولكن القادة الآخرين حبذوا الدفاع في حمص. فقرر أبو عبيدة أن يأخذ برأي الأغلبية، وقام بحشد الجيش الإسلامي كله بالقرب من المدينة، وفي نفس الوقت قام بإرسال رسالة إلى عمر رضي الله عنه لإخباره بالوضع. كان عمر رضي الله عنه لا يشك للحظة في قدرة أبي عبيدة وخالد على معالجة الموقف ضد الجيش الغير نظامي الذي يقبل عليهما، ومع ذلك قرر بأن يعزز جيش المسلمين بطريقة غير عادية، فقام بإرسال التعليمات إلى سعد بن أبي وقاص قائد المسلمين في العراق، وأمره بإرسال 3 مجموعات من جيشه إلى الجزيرة. فكانت المجموعة الأولى بإمرة سهيل بن عدي وهدفها مدينة الرقة، والمجموعة الثانية بإمرة عبد الله بن عتبان وكان هدفها نصيبين، والمجموعة الثالثة بقيادة عياض بن غنم ومهمتها العمل بين المجموعة الأولى والثانية. وبنفس الوقت أمر بإرسال 4000 رجل بإمرة القعقاع بن عمرو من العراق إلى حمص على امتداد الفرات، وذلك لتعزيز قوات أبي عبيدة. مرت الأيام ووصل جيش عرب النصارى الكبير إلى حمص، وعندما وجدوا المسلمين محصنين فيها بشكل جيد قاموا بفرض الحصار على المدينة، ولكن لم يكن يبدأ الحصار حتى وصلتهم الأنباء بأن 3 قوات مختلفة تتقدم من العراق نحو الجزيرة، وكان هدفها هو ضم الأراضي التي خرج منها عرب النصارى إلى سلطانهم. فرفعوا الحصار فورا وعادوا مسرعين إلى الجزيرة، وبعد خروجهم ب3 أيام وصل جيش القعقاع بن عمرو إلى حمص. وعندما سمعت مجموعات المسلمين ال3 بعودة عرب النصارى توقفوا في المكان الذي هم به بانتظار تعليمات سعد بن أبي وقاص، فمهمتها كانت قد انتهت بعد ذهاب قوات العرب عن حمص. وبهذه المناورة البارعة استطاع عمر رضي الله عنه بأن يصد جيش العرب النصارى القادم من الجزيرة، وذلك دون أن يطلق سهما واحدا. رغم فشل محاولات العرب للهجوم على حمص، إلا أنها قد أثارت غضب المسلمين بشكل كبير، فقد أدركوا أهمية تطهير الأراضي المجاورة من أي تهديد. وكانت هذه العناصر الخطرة تعيش في الجزيرة الفراتية وفي المنطقة الواقعة شرق جبال توروس، ولذلك قرر عمر رضي الله عنه أن ينتهي من الجزيرة أولا. فأمر سعد بن أبي وقاص أن يعين عياض بن غنم قائدا لمسرح العمليات بها، فقاد عياض بن غنم المجموعات ال3، وواصل المسلمون تقدمهم في أواخر الصيف من ذلك العام. وفي غضون بضعة أسابيع كان المسلمون قد اكتسحوا المنطقة الواقعة بين دجلة والفرات وحتى نصيبين والرها،
وبعدها بوقت قصير أرسل أبو عبيدة عدة كتائب منها 2 بقيادة عياض بن غنم وخالد بن الوليد للإغارة على الأراضي الرومانية شمال سوريا وحتى طرسوس. وكان هدف خالد هو مرعش، والذي ما أن وصل إليها حتى فرض الحصار عليها، ويبدو أن وجوده كان كافيا لإدخال الرعب في قلوب الروم. فبعد بضعة أيام استسلمت المدينة وأخذ منها المسلمون غنائم كثيرة جدا، وعاد خالد إلى قنصرين وهو محمل بغنائم بشكل لم يسبق له مثيل. فيقال أن غنائم مرعش كانت كفيلة بأن تجعل أفراد الحملة أغنياء مدى الحياة. بعد عودة خالد إلى قنصرين بدأ يوزع الهدايا والأموال من حسابه الخاص على الجنود والمقاتلين الذين أظهروا شجاعة في الحملات السابقة. فخالد كان قد اعتاد دائما على توزيع الغنائم على رجاله، واعتبر ذلك نوع من المكافأة والتشجيع لهم. فرغم أنه قد فاز بعدد لا يحصى من المعارك وغنم الكثير من الثروات، إلا أنه يقال بأن الثروة كانت تظل بين يديه حتى ميعاد المعركة التالية من كثرة ما يعطي للرجال. وكانت هذه الأفعال معروفة عند خليفة المسلمين، وقد اعتبر ذلك الأمر إسرافا وليس سخاء من خالد. وبعد رجوع خالد إلى قنصرين قام الأشعث بن قيس زعيم قبيلة كندة بالقدوم عليه، وقد كان شاعرا كبيرا، وأسمعه قصيدة جميلة تمدحه، فأعجب بها خالد كثيرا وأعطاه مقابل ذلك الشعر 10,000 درهم كجائزة. وفي غضون أسبوعين كانت أنباء تلك الجائزة قد وصلت لدى الخليفة، فغضب بشدة من ذلك الأمر وصمم على محاكمته. فأرسل عمر إلى أبي عبيدة بن الجراح وأمره بأن يقيم خالد بن الوليد وينزع عنه عمامته حتى يعلم من أين أتى بمكافأة الأشعث، أمن ماله الخاص أم من أموال المسلمين. فلو كانت من ماله فقد أسرف، وإن كانت من أموال المسلمين فهي خيانة. وأمره بعزله في كل الأحوال. وحمل هذا الخطاب بلال الحبشي إلى أبي عبيدة. حضر خالد إلى حمص بناء على استدعاء أبي عبيدة له، والذي حكى له تهمة عمر بن الخطاب رضي الله عنه له، وسأله إن كان يعترف بذنبه، فاندهش خالد وسكت، ثم أخبره بأنه لن يعترف بذنبه. فصار القائدان بصمت إلى ما كان يحتشد به عدد كبير من المسلمين، وساد الصمت هناك بضعة دقائق، ولم يضر ببال خالد أنه سيواجه محاكمة علنية أبدا. ونظر بلال إلى أبي عبيدة لكنه أدار وجهه، فأدرك بلال أن أبا عبيدة لا يرغب في استجواب خالد. فوقف بلال وقال بصوت مسموع: يا خالد، أمن مالك أجزت ب10,000 أم من إصابة؟ فلم يرد خالد. فقام بلال وأخذ عمامته وأعاد عليه السؤال، فقال خالد: بل من مالي الخاص. فأعاد إليه بلال عمامته وقال: نسمع ونطيع لولايتنا ونفخم ونخدم موالينا. وساد الصمت بعد ذلك، وكان أبو عبيدة وبلال ينظران إلى الأرض. فوقف خالد وهو منفعل لما حدث ولم يفهم نتيجة المحاكمة، وعندما لم يتحدث أحد قام وامتطى سهوة حصانه وترك الاجتماع وعاد إلى قنصرين. عاد بلال إلى المدينة وأخبر عمر رضي الله عنه بما دار، فظل أمير المؤمنين ينتظر خطابا من أبي عبيدة ليخبره فيه بعزل خالد. ولكن عندما لم يصل إليه شيئا بعد أسبوع، فهم عمر بأن أبا عبيدة لا يرغب في إخبار خالد بذلك الأمر، فأرسل بنفسه خطابا إلى خالد وأمره بالحضور إلى المدينة. فجاء خالد إلى حمص وتقابل مع أبي عبيدة وسأله عن وضعه، فأخبره أبو عبيدة بكل حزن أنه معزول بأمر من الخليفة. فقال خالد: رحمك الله، كنت أحب أن أعلمه قبل اليوم. فقال له أبو عبيدة وهو حزين: كنت أعلم والله أن ذلك سوف يسبب لك الهم، وأنا لا أرغب في إيذاء مشاعرك. فتصافح القائدان، وعاد خالد من جديد إلى قنصرين وجمع المحاربين الذين خاض معهم كل معارك النصر والمجد، وأخبرهم أنه عزل عن قيادتهم وأنه سيعود إلى المدينة بناء على أوامر الخليفة. ثم قام بكل حزن وودع الفرسان الذين لم يعرفوا معنى الهزيمة تحت قيادته. وصل خالد إلى المدينة وتوجه على الفور إلى دار الخلافة، لكنه تقابل مع عمر رضي الله عنه في الطريق، فاقترب الرجلان من بعضهما البعض، وكان عمر أول من تكلم وقال أبياتا من الشعر في مدح ما صنعه خالد
ولكنه نهى البيت قائلا بأن الله هو الصانع. فقال خالد تعقيبا على ذلك: والله إنك في أمر غير مجمل يا عمر. فقال عمر رضي الله عنه: فمن أين لك كل هذه الثروة؟ فقال خالد: إنها حصتي من الغنائم، وكل ما يزيد عن 60,000 درهم فهو لك وللمسلمين. فقام عمر بالبحث في أموال خالد المؤلفة من العدة والرقيق، فوجد أنها تساوي 80,000 درهم، فصادر 20,000 الزائدة وقال له: يا خالد، إنك لكريم، ولن تعاتبني بعد اليوم على شيء. وبتلك السهولة انتهى ذلك اللقاء بين عمر وخالد رضي الله عنهما. وبعد بضعة أيام غادر خالد المدينة وعاد إلى قنصرين، ولم يعد أبدا إلى الجزيرة العربية من جديد. وسرعان ما أدرك عمر حزن المسلمين للمعاملة التي تلقاها خالد، وخشى بأن يفهم عزله بشكل خاطئ عند البعض، ولذلك قام بإرسال رسالة لجميع أمرائه وولاته في مختلف البقاع، وقال لهم: إني لم أعزل خالدا عن سخط أو خيانة، ولكن الناس فتنوا به، فخفت أن يوكلوا إليه ويبتلوا به، فأحببت أن يعلموا أن الله هو الصانع وألا يكونوا بعرض الفتنة. فكان هذا الكتاب أكبر ثناء يمكن أن يحلم به أي قائد، فهو تأكيد على تقدير الخليفة لشخص خالد، وأن عزله لم يكن سوى خوفا على المسلمين من الفتنة من كثرة انتصارات هذا القائد العظيم. وبهذا العزل انتهت حملات خالد بن الوليد، ولم يتبقى الكثير ليروى عنه، فقد عاش بعد ذلك أقل من 4 سنوات، ولم تكن حالته المادية في أحسن حال، فقد خصص له من بيت مال المسلمين 3,000 درهم سنويا ليعيش بها مثل من أسلم بعد صلح الحديبية. ولم يكن هذا المبلغ كافيا لخالد الذي ولد وعاش في ثراء شديد، ولكنه على كل حال رضي به، وأخذ أسرته وعاد إلى حمص، حيث اشترى منزلا واستقر فيه. ورغم أن عزله كان ضربة قاسمة له، إلا أن ذلك لم يكن أكبر المصائب التي حلت به. ففي حوالي شهر محرم من العام 18 هجريا بدأ الطاعون في مدينة عمواس بفلسطين، وانتشر بسرعة عبر سوريا وفلسطين، واجتاح المسيحيين والمسلمين في طريقه، ومات حوالي 40 من أولاد خالد في ذلك الطاعون. وقد خاف أمير المؤمنين كثيرا على المسلمين هناك، خاصة على قائدهم أبي عبيدة، فأرسل له وطلب منه الرجوع إلى المدينة، ولكن أبا عبيدة فهم أن عمر رضي الله عنه سيبقيه هناك حتى ينتهي الوباء، فرفض أن يتخلى عن جنوده وقرر البقاء في مكانه، وقد دفع حياته ثمنا لذلك القرار. فقد مات الآلاف من المسلمين في طاعون عمواس، ومن بينهم معظم قادة المسلمين، فتوفي أبو عبيدة وشرحبيل ويزيد بن أبي سفيان وضرار بن الأزور وغيرهم الكثير جراء ذلك المرض اللعين. وفقد خالد معظم أصدقائه بسببه، ولم يتبقى أحدا من أبنائه سوى 3 فقط تذكرهم المصادر، هم سليمان ومهاجر وعبد الرحمن. وبعد موت 3 من أمراء ألوية المسلمين الهامين، تولى عمرو بن العاص قيادة الجيش، وأعاد نشره على الفور في سوريا وفلسطين للحفاظ على ما حققه المسلمين خلال السنوات السابقة. وبعد انتهاء الجائحة تم تعيين عياض بن غنم حاكما عسكريا على سوريا الشمالية، وعين معاوية بن أبي سفيان على دمشق والأردن، بينما بقى عمرو بن العاص قائدا على فلسطين. واستمرت الفتوحات الإسلامية بالفعل بعد انتهاء مرض الطاعون، فانطلق عياض بن غنم وأخضع الجزيرة العربية أخيرا، وواصل سعد بن أبي وقاص تقدمه وفتح معظم بلاد العراق وأجزاء من بلاد جنوب غرب فارس، واستسلمت قيصرية أخيرا في الغرب في العام 19 هجريا على يد معاوية بن أبي سفيان. واستطاع عمرو بن العاص بأن يتقدم إلى مصر وضم الجزء الشمالي الشرقي منها في العام التالي. وكل ذلك كان خالد يسمع عنه أثناء إقامته في حمص، وكان يفرح بشدة لنجاحات المسلمين، ولكنه كان فرحا مخلوطا بالحزن لعدم اشتراكه معهم في تلك الفتوحات. ورغم ذلك تحسنت العلاقة بين خالد وعمر رضي الله عنهما في أواخر أيامه، واستطاع كل منهما بعد أن توفر لديهما الوقت للتفكير والتأمل أن يروا الفضائل الكبيرة والصفات الحميدة التي كان يتحليان بها. وقد قال خالد في يوم من الأيام عن ذلك الأمر: الحمد لله الذي قضى على أبي بكر الموت وكان أحب إلي من عمر، والحمد لله الذي ولى عمر وكان أبغض إلي من أبي بكر ثم ألزمني حبه. فكان هذا التحول في العلاقة شيئا عظيما بين الرجلين.
وفي وقت ما في العام 21 هجريا مرض خالد، وكان يبلغ من العمر عندئذ 58، واستمر هذا المرض طويلا، وقد ساءت صحته كثيرا وألزمه المرض الفراش. وقبل موته ببضعة أيام جاءه صديق قديم لزيارته، فرفع خالد الغطاء عن جسده وقال له: لقد شهدت كذا وكذا زحفا، وما في جسدي موضع شبر إلا وفيه ضربة سيف أو رمية سهم أو طعنة رمح، وها أنا ذا أموت على فراشي حتف أنفي كما يموت العير، فلا نامت أعين الجبناء. فقال له هذا الصديق: يا خالد، يجب أن تدرك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما سماك سيف الله فإنه أصبح مقدرا لك أن لا تموت في معركة، فلو أنك قتلت على يد العدو فمعنى ذلك أن سيف الله قد كسر، وهذا لا يمكن أن يحدث أبدا. فظل خالد صامتا، وقد اقتنع بما قاله الرجل، وحمد الله على ما مر به، ولكن قلبه كان لا يزال يتمنى لو أنه مات شهيدا في القتال. وظل خالد يعاني من المرض حتى جاء يوم وفاته، ولم يكن يوجد في بيته في ذلك اليوم سوى فرسه وسلاحه وغلامه الصغير. وهكذا انتهت حياة خالد بن الوليد رحمة الله عليه، رحمه الله وأدخله فسيح جناته. وصل نبأ وفاة خالد إلى المدينة كالعاصفة، وخرجت نساء بني مخزوم إلى الشوارع وهن يبكين، فسمع عمر بكاءهم وغضب بشدة، فقد كان من أول أوامره عندما تولى الخلافة أن يمنع النحيب على من يموت من المسلمين، وهم بأن يخرج لعقاب تلك النسوة، ولكنه عندما علم بأنهم يبكين على خالد رضي الله عنه وسمع بكاء حفصة ابنته وزوجة النبي توقف في مكانه وجلس وقال: دع نساء بني مخزوم يبكين على أبي سليمان، فعلى مثل أبي سليمان تبكي البواكي. لقد كان خالد بن الوليد من أعظم القادة الذي عرفهم التاريخ، إن لم يكن الأعظم على الإطلاق، ولم لا وهو لم يهزم قط في أي معركة خاضها، فقد كانت استراتيجيته مثار الإعجاب دائما مهما كان عدوه، وقد كانت قوته الجسدية وجرأته ومهارته الشديدة في القتال تعتبر أسطورة بكل المقاييس. ففي خلال أقل من 10 سنوات كان خالد قد استطاع أن يمهد الطريق للمسلمين لإخضاع وهزيمة أكبر إمبراطوريتين في ذلك الزمن، إمبراطورية الفرس وإمبراطورية الروم، فقد كان قدره بأن يخوض منذ اليوم الأول أكبر وأشد المعارك ويقهر أقوى الأعداء، واستطاع أن يكتسب لجيش المسلمين السمعة والاحترام المناسب بعدما كان يراهم الجميع مجرد بدو من الصحراء غير منظم. ومن يعلم، ربما لو كان استمر في موقعه كقائد عام على المسلمين لكان قد نجح في ضم آسيا الصغرى ووصل إلى البحر الأسود وغيره من الأماكن. فرحمة الله على هذا القائد العظيم.